الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله حسبي فإن تولوا فقل حسبي الله
عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. थोड़ा वॉल्यूम ऊपर करें. औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम.
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما يسأله من في السماوات والأرض كل
सजना काफी दिनों बाद मेरी कल छुट्टी से मैं मूंगफली बड़ी खा दी सीधे बोलो यार يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا
أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين هدى للمتقين هدى للمتقين मैं एक गल करना चाहना कि मैंने इतने अगे एक हाजरी हुई है मेरी एक क्या होना हुई है
ਜਦੋਂ ਵੀ ਇੱਥੇ ਪੜਿਆ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ। ਇੱਥੇ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਕਰੀਮ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਂਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਸ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਦਮ ਲੱਗੇ ਨੇ। ਇਹ ਮੈਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੀ ਫਾਇਦਾ ਜੋ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਜ਼ੀਰੋ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਜ਼ੀਰੋ ਵੀ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜੋ ਵੀ ਹੈ। ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صدق